اشوفه. شوفي ليلى ذوقي. نتفوه نتفوه، تشوفون نتفوه. خلاص خلاص. ونقصها من هنا بعد، بسم الله. تشوفون ها؟ قصة صغيرة. اعطيني وش اسمه هذا. وما شاء الله حطينا بعد، حطينا هنا بعد هنا اكلت النوز. ها ما شاء الله هذه الليلة يا متابعين، تشوفون هذه الليلة. حنا بلشنا هنا بسم الله. ها يلا يلا حط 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 حط، امسكها بيدك بس. السلام متابعين، احنا اليوم عندنا حفلة الميمي وليلى جاية تبارك لها. ليلى انت جاية تباركي لها؟ ما شاء الله ما شاء الله، وش الحفلة هذه الحلوة؟ ما شاء الله. خلاص يلا اعطيهم فلوس يلا عشان يدخلون. ما شاء الله سارة كيف حالك؟ عشانها ليلى ادخل البيت. يلا ادخلي يا ليلى. لا ليلى اصلا ما هي باغية تدخل الحفلة. يلا ادخلي يا ليلى ادخلي شوفي حفلتها. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله تبارك الله. ما شاء الله وش الحفلة الحلوة. لا لا ميمي وشفا ما شاء الله تبارك الله ما شاء الله ما شاء الله. شفتيهم ليلى؟ يلا خليك تروح. ياكل منها مين ياكل منها؟ ما شاء الله تبارك الله. وش رايك يا ليلى بالحفلة؟ حلوة؟ الحين كيف بنقسمها؟ هذه كبر. لا لا كبيرة هذه نقسمها، انا اعلمكم كيف نقسمها، بس انتم لا تصيروا مشاغبين. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله تاكلوها كلها ما شاء الله. شوفوا شوفوا هذه يا متابعين، هذه النفاخات. البسي البسي هذه ليلى، البسيها البسيها يلا يلا البسي. ما شاء الله يا ليلى البستها البستها ليلى. لا تلمسين. هذه مين؟ هذه مين؟ شفا. البسيها ليلى البسيها البسيها. طيب مين هذا؟ هذا اخوي، هذا الرجل الثلج، هذا اخوك الصغير سعود. ما شاء الله ما شاء الله تبارك الله، يسلم عليهم. وليلى اصلا ما هي متكلمه، ليش ما تكلمين يا ليلى؟ تفاجأتي تفاجأتي بالحفله الجديدة. طبعا الحفلة يا متابعين، الحفلة حفلة ميمي وشفا. اصلا اشوف ما شاء الله ان نبي نبدا بتقطيعها، بس بعد شوي بعد شوي. ها وشو؟ تبين نقطع؟ وجهي داير بس شعرها مربع. هذا وشو؟ هذا وشو؟ هذا كراميل ولا وشو؟ فلين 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 هذا؟ لا ما هو فلين. هذا فلين، اكلت الفلين. لا والله ما هو فلين، اكل هذا حلاو. حلاو هذا. ها شوفوا شوفي ليلى ذوقي. نتفوه نتفوه، تشوفون نتفوه. خلاص خلاص والله حلو حلوة حفلتكم والله، مرة مرة حلوة ما شاء الله. الكيكة مرة ما دفعتم اياه. يلا مين هذا؟ هذا ميمي ما شاء الله تبارك الله عليها. ما شاء الله يا ميمي. ميمي لازم تاكل خشمها. لازم اكل خشمها؟ لا لازم ناكل خشم. وش رايك انت يا جوجو؟ وش رايك نجيب السكينة الحين ونقصها مع النص؟ ما شاء الله ما شاء الله هذه الأميرة. انت وش اسمك؟ انت فروز؟ شو اسمك؟ شوق؟ ايش تقول هي؟ ايش تقول ليلى؟ فروز، انت فروز ما شاء الله. هي تعرف ما شاء الله طارت. يلا فكها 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 يلا خلاص فكها. لا لا طيريها بالحوش يلا. ما شاء الله على سارة، صايرة حلوة سارة. ها ما شاء الله ما شاء الله تبارك الله. ها خلي رقم 3، خلي رقم 3، لا تلمس الرقم 3. وش رايك ليلى؟ سوي لك حفلة بعدين نفسهم؟ ما تبين؟ ما تبي ليلى تسوي نفسهم، تقول ما ابي اقلدهم. يلا عاد شوف عاد. اخلص 5 ايام. وشلون 5 ايام؟ 5 ايام ما دام مسوي. لا لا تاكلينها. كنت واحد. انتفت واحد، انتفت القشرة. لا لا تاكلينها لا تاكلينها لا تاكلينها لا لا لا. وهذه انتفتها شفا. شافا انتفتها ملقوفة، شافا شافا ملقوفة. يلا خوذي يلا يلا. هذا وش هذا؟ جلي. هذا جلي. لا هذا ثلج. ثلج هذا ثلج ولا جلي؟ ما تدري. يلا يلا الحين يلا مشينا عنهم يا ليلى. خلاص نروح عنهم ولا نقطعها بعدين؟ ها نقطعها؟ يلا نقطعها. الحين نقصها من هنا يا متابعين. بسم الله. هذه أنا، هذه أنا، هذه أنا. وين أنت؟ هذه هي. هذه أنت الصغيرة؟ ما شاء الله عليها الصغيرة. نقصها كذا. تعبين، تعالوا شوفوا. ونقصها من هنا بعد، بسم الله. تشوفون؟ ها؟ نقصها صغيرة. اعطيني وش اسمه هذا؟ صحن، اعطنا صحن. وش اللي قطعت راسها؟ اكلت نفسها. بسم الله. ها تعالي ليلى، تعالي تعالي شوفي روحك، يلا. وقف وقف. يلا اسحبها، اسحبها. بسم الله، واخذناها بيدنا بعد. هذه لو هذه وش هي؟ ما شاء الله. ها شوفوا طلعت حفرة هنا، وبرضه في عود. حطينا هنا بعد، هنا اكلت النوز. ها ما شاء الله، هذه الليلة يا متابعين، تشوفون هذه الليلة. الله، نقطعها بعد من هنا. هذه ليش؟ ايه هذه المين؟ الجوجو. عطنا السكين حقتها هذه. هذه هنا تشوفون. اصبري اصبري، احنا بلشنا، احنا هنا، احنا بلشنا هنا. بسم الله. ها يلا يلا، حط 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 حط، امسكها بيدك بس. اسكتي يا بنت، اسكتي اسكتي. ما شاء الله ما شاء الله، سبقتونا سبقتونا. ايه سبقناكم، ايوه سبقناكم. ها وجاب وجوجو. نحط هذه ونحط هذه، شوفي شوفي، ها هذه الليلة. طيب اقطع لي انا، اقطع لي حتى انا ابي. لا لا انت لا لا من كبير انا، حتى انا ابي. ها ما شاء الله، حطينا هنا خلاص. يلا خلاص خلصنا انا وليلى، اخذنا قسمنا. يلا وكل سنة وانت طيبة يا جو، يا وش اسمك يا ميمي، كل سنة وانت بخير. خلصت الحفلة وصارت ليلى مثل القطوة. شفت قلبتي قطوة؟ وين راحت القطوة؟ عند الزبالة. يلا يلا خلنا وريني فمك. ما شاء الله فمها صاير لونه سماوي، صاير لونه لون فروزن. شو اسمها هي؟ فروزن. يلا دخلنا. ميمي صارت لون بابا. ها وشو؟ ميمي صارت فروزن. خلاص ان شاء الله. هذه ما هي فروزن، هذه كيكتها. وشو؟ هذا صورتك تشوفينها؟ لا ما تشوفينها كذا، لازم اول شيء انا اصورك وبعدين انت تشوفينها في المونتاج. بابا وشو؟ وشو يا ليلى؟ ميمي. ايوه شفت ميمي. بدأ التحريش. ايوه وش سوت؟ متابعين عندهم كل ايه ما نتكلم. ايه ليش ما تتكلمين عندهم؟ عشان. ايوه عشان وش؟ يلا خلص. عشان. ايوه ايوه عشان ميمي. ايوه يلا خلصي يلا. ما تضربني. لا لا ليش تضربت؟ هي حفلتها، ليش تضربت ميمي؟ ما راح تضربت ميمي اصلا. بس انت تحبين المحارش والتحريش اللي تحبينها ما شاء الله. وانت هالكبر ما شاء الله تبارك الله. الحين بنروح نشوف اختك شفا. شفا؟ ايه شفا.